مراحب. رمضان مبارك علينا وعليكم. شلونك؟ الحمد لله. شنو يصيرون منك؟ صديقي يا اختي. اختك؟ إيه. الله يحفظك. اخته، هو يقول لي اخته وهو يقول لي اخته، انت اختي. okay؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ اسلام. اسلام؟ اسمك حلو. انت احلى حياتي. الله اسمك يجنن. تسلمين قلبي. شو اسمك؟ بكر. بكر شلونك؟ والله انا بخير، تسلمك. والله الحمد لله. عمرك؟ انا عمري راح اطب 21 ان شاء الله. تفوت 21. ان شاء الله بعد كم يوم عيد ميلادي، فدوى اروح لك. كل عام وانت بخير مقدم. بالف خير، وانت الف خير، فدوى اروح لك عمري. عيد ميلادك برمضان؟ ان شاء الله باذن الله. اسوي لك شوربة وشمعة. شوربة وعافيه. بنص الله، بوسط الشوربة حطوا لك شمعة، حلو؟ باذن الله. ماكو كيكة. لا ماكو كيكة، لا. الاحتفال احنا ما نعترف فيه صراحة. اي رمضان. ما تعترف؟ اي ما نعترف فيه والله. صدق؟ زين. عيد الام صراحة. ما تحتفل. اي ما نحتفل به شيء. زين انتم من وين؟ من بغداد. من الدور. كرخ لو رصافه؟ كرخ. دوره. يا مو شاطرة، دنطينا مجال يا بكر. انت تعرفين ان الدورة بالكرخ لو بالرصافه؟ ايوه كرخ غير. اي غير كرخ فاطمة، لا تلحين، هي كرخ ماكو غيره. ما اقول لا تلحين. الح عادي؟ عادي. عمري والله. زين شلون هالدوره؟ حلوة. حلوة لطيفة، منطقة كبيرة بها ناس هواية، مو صحيح؟ ايه. وما شاء الله كلش يعني بها كثافة سكانية كلش هواي، مو؟ ايه. انت يا صف؟ سادس. حلو بطلة، ايش عجب لحد هسه انت مقاومة ودرجاتك يقولون كلش ناصية وتاخذين صفارة؟ لا مو لهالدرجة. أبد؟ يعني قالوا لي ما كانوا يحجون صحيح؟ لا. يعني تاخذين صفارة؟ غارون يغارون. يغارون منك؟ ايه. يعني كنتي تاخذين صفارة؟ ما كنت اخذ صفارة. حلو زين، اسالك سؤال وانطيك هدية. okay ها يا كريم انت جهز لي الهدية، بس انا ها شنو هاي يا حمزة واسطات؟ حمزة يقول لي تعطيها هديتي. انا اعطيك هدية. انت تنطيني هدية؟ حمزة هي حتعطينا هدية. هاك. هاي شنو؟ ما تنزعيها. امي هاي شنو هاي؟ انت مسويتها؟ لا. انت مشتريتها؟ ايه. صدق والله؟ يجنن، شو تخافين علي من الحسد؟ ايه. تخافين علي، زين اقري لي المعوذات بدربك، لان انا هم عندي يغارون، شلون انت؟ يغارون من وحده ناجحة دائما. مع الاسف. دائما تغارون من وحده ناجحة، هي ناجحة واني ناجحة، تغارون من عندنا مو؟ بما انه انت رقيتيني من الحسد وهذه السواره الحلوة، حمزة يقول ما تساليها سؤال تعطيها هدايا. صفقي له. اساليني. صفقي له. صفقي له، صفقي له. حتى صفقة قيادية. هذه هدايا. اثنين مقدمة من ايدل بيوتي، تستلمين العطر وتستخدميه بالعافية، وهذا إلك موقعهم بحي الجامعة، تستخدموه بالهنا إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير. أنت بألف خير. الله وياك، هلا بيك، نورتينا. أريد أحكي. أريد أشكر طبعا قناة الفلوجة والكل من صمم لي مني، يعني سويت لقاء وياك بابو طيارة والله. وأشكرك أنت طبعا وقناة الفلوجة واللي صمموا لي طبعا كلهم أشكرهم. يا عمري ذكريني، مدى أتذكر شنو حكينا أكثر مني. طشيت. طشيت أكثر مني، شنو اللقاء؟ ذكريني أنا ناسية. تدرين إيش قد أحبك؟ البنية اللي تقول تدرين إيش قد أحبك يا عمري، اللي قلتي لي أني أحبك أكثر من شنو؟ أوقفي، قلتي لي قد العالم، الدنيا كلها، الدنيا كلها. قلتي لي كانت عندي واجبات عرفتها وجيت. ايوه وأنتي؟ أنا ناشرة الفيديو عندي. إيه؟ على راسي، تشرفنا حياتي. تسلمي. مع السلامة. مع السلامة. وجهك أبويا. سمعت حمزة شو تقول لنا؟ تقول أشكر قناة الفلوجة وأشكر كل من صمم لي الفيديو، بما أنه هي صارت طاشة أكثر من عندي فتستاهل الشهرة. هذا السوار عيني عليه وعليك حتى لا ننحسد. bye bye.